أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواننا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. قبل ما نتكلم عن الموضوع اللي معنا النهاردة، لو حضرتك عندك عربية عايز تبيعها من خلال القناة، كل اللي عليك هتتواصل معانا على رقم الواتساب الخاص بالقناة اللي هو 0431303591. ابعت لنا فيديو للعربية وكمان صور للعربية، وإن شاء الله هيتم عرض العربية على القناة، وربنا ييسر لكم الحال ويتم بيع العربية من خلال القناة. والحمد لله بفضل الله طبعا ناس كتير جدا اتباعت عربياتهم من خلال القناة. النهاردة إن شاء الله جبت لحضراتكم مجموعة من العربيات الربع نقل المستعملة، منها شيفروليه دبابة ونيسان وكمان سوزوكي ربع نقل. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على مواصفات العربيات وكمان سعر العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. العربية الشكل الجديد، العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية مصروف عليها، العربية فيها كاوتش وفرش جلد وطقم عدة. العربية بدون مشاكل لا في الموتور ولا آلات الجر ولا الكورونا. العربية بدون مشاكل أو ملاحظات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. سعر العربية 249,000 جنيه. سعر العربية 249,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-900-76-502. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-900-76-502. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2005. العربية فابريكا دواخل، فيها مرمات بسيطة من الخارج. العربية فيها كاوتش جديد. العربية فيها بطارية جديدة. العربية حالة الموتور والعفشة ممتازة. الشاسيه بتاع العربية ألماظ. العربية من الممنوعات، يعني فابريكا بره وجوه، بعض المرمات من الخارج، والموتور محلش مسمار ولا آلات الجر. الآلات الجر كمان بحالة سليمة، والكورونا بحالة سليمة، بحالة ممتازة. يلا بينا هقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2005. سعر العربية 150,000 جنيه. سعر العربية 150,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 031-44-05-500. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 031-44-05-500. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011. العربية بحالة كويسة جدا. الموتور لسه عامل عمرة كاملة من شهر. العربية دواخل فابريكا. العربية مرور برقاش. العربية آلات الجر والكورونا سليمة. العربية بدون مشاكل أو ملاحظات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011. سعر العربية 165,000 جنيه. سعر العربية 165,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011-494-58-714. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011-494-58-714. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1984. العربية فيها مكنة بنزين، المكنة السمراء. العربية فيها رخصة لمدة سنة، مرور الزقازيق. العربية دواخل سليمة. العربية مشدودة سمكرة وبويا. العربية صالون جديد. العربية الضفيرة جديدة. العربية مش محتاجة جنيه مصروف. العربية بحالة كويسة جدا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1984. سعر العربية 47,000 جنيه. سعر العربية 47,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012-742-0115. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012-742-00115.
العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2016. العربية فابريكا بالكامل بدون جرام بويا واحد لا من الخارج ولا الداخل. العربية المكنة بتاعتها ما حلتش مسمار. العربية بيتي شبعانة. العربية مش عاوزة جنيه مصروف. العربية فيها طقم جنوط سبور وكمان فيها كاوتش جديد وكمان فيها بطارية جديدة. العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2016. سعر العربية 227,000 جنيه. سعر العربية 227,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 297 39914. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 297 39914. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013. العربية بحالة الزيرو بدون جرام بويا واحد. العربية من الممنوعات. العربية فيها طقم جنوط سبور. العربية فيها رخصة لآخر السنة. العربية بيتي. العربية موتور بحالة الزيرو. العربية استعمال ملاكي. عداد شرعي 137,000 كيلو فقط. العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013. سعر العربية 215,000 جنيه. سعر العربية 215,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 524 05290. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 524 05290. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2002. العربية من الممنوعات، يعني العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية فيها باور. العربية فيها كاسيت جديد. العربية فيها شاشة. العربية فيها كاميرا خلفية. العربية فيها جنوط سبور. العربية فيها كاوتش جديد. العربية فيها صالون زيرو. العربية فيها كراسي فاستر. العربية فيها طبلية صاج مجلفن. العربية الشاسيه بتاعها جديد لانج. العربية بدون أي مشاكل في الموتور ولا في العفشة ولا في الكورونا. طبعا صاحب العربية قال الرقم هيكون من خلال التواصل من خلال التليفون، يبقى على رقم 010 663 15395. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 663 15395. العربية اللي معانا دلوقتي عربية نيسان ربع نقل موديل العربية 2016. العربية تعتبر كسر زيرو. العربية بدون جرام بويا واحد لا من الخارج ولا من الداخل. العربية استعمال خفيف. الموتور محلش مسمار وآلات الجر بتاعت العربية سليمة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان ربع نقل موديل العربية 2016. سعر العربية 200,000 جنيه. سعر العربية 200,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 09 24 2003. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 092 42 003. العربية الأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية سوزوكي ربع نقل تمناية موديل العربية 2016. العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية فيها عداد شرعي 23,000 كيلو فقط. العربية أول مالك من الزيرو. العربية فيها طقم جنوط سبور. العربية فيها زجاج كهرباء. العربية فيها كسوة خشب للصندوق. العربية فيها عدة صوت كاملة. العربية فيها رخصة 7 شهور مرور الشرقية. العربية محتاجة فقط اكسدام أمامي والمعاينة هتكون في اسكندرية إن شاء الله. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية سوزوكي ربع نقل تمناية موديل العربية 2016. سعر العربية 78,000 جنيه. سعر العربية 78,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 037 71140. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 037 71140. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في عربيات جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجب حضرتك الفيديو او استفدت منه ما تبخلش علينا اللايك وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة او مستعملة ربع نقل او ملاكي يبقى انت في المكان الصحيح، لان قناة عربيات بتقدم اكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الانترنت.
كل اللي عليك انك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.